السلام عليكم، ازيكم يا جماعة؟ معاكم محمود، ودي الحلقة الأولى في القناة. المفروض أنا هتكلم عن التكنولوجيا بشكل عام وازاي نستفيد منها. طب هتقولولي ليه أتكلم عن التكنولوجيا وليه فاتح لعبة بي سي بيلدينج سيميليتور؟ أول حاجة، لعبة بي سي بيلدينج سيميليتور هي بتقدم من وجهة نظري إن أنت بتتعلم ازاي تركب كمبيوتر، ازاي تتعامل مع السوفت وير بتاعه، وازاي تحل مشاكل الكمبيوتر اللي احنا بنواجهها كتير عن طريق إن أنت بتلعب لعبة. فدي حاجة جميلة جدا. طب ايه هي اجزاء اللعبة؟ في اجزاء اللعبة هي تلات اختيارات، هي مش اجزاء. انت اول حاجة، يا اما تختار ان انت تقعد تلعب اللعبة وتصلح مشاكل الناس، وان انت تجيب قطعة من بره وتركبها وتبيع اجهزة. تاني جزء اللي هنتكلم فيه النهاردة اللي هو هاو تو بيلد بي سي. لو انا ما عنديش اي خلفية عن البي سي، ازاي ابدأ اكون بي سي، وازاي اركب المذر بورد والباور سبلاي والرام وكل ده. تاني حاجة اللي هو الفري بيلد. How to build PC. أول حاجة هتكلم عنها إن شاء الله هو اللي أنا أول حاجة بفك الكيس، الجزء اليمين والجزء الشمال زي ما احنا شايفين دلوقتي. بعد كده باجي أفك أماكن بتاعة الباور سبلاي من تحت، بفك المسامير. بعد كده اللعبة بتقولك شوف الانفنتوري، والمفروض هتبدأ تقولي فوق في الستبس اللي أنا أركب الباور سبلاي. هنا الباور سبلاي بيتكلم من المين باور اللي هو الجزء الكهرباء اللي داخلاله، وهنا الفان، وهنا في الموديول بارتس اللي هي بتدخل على الباور ماذر بورد والسي بي يو وهكذا. بعد كده بركب الباور سبلاي وببدأ أقفل المسامير بتاعته وبركبه، بتأكد إن هو كويس ثابت يعني. بعد ما عملت الباور سبلاي بعمل انفنتوري تاني، وببدأ دلوقتي أركب المذر بورد. برضه هنا بيعرفني إمكانيات المذر بورد من حيث الرام، أماكن السي بي يو، أماكن الباور، أماكن الانبوت والأوتبوت اللي هي البريفرالز اللي هي لما تيجي تركب كيبورد، وأماكن البي سي أي بتاع كارت الشاشة، ومكان الهارد وكابل الساتا وكابل الباور. وبعد كده ببدأ أركبها دلوقتي زي ما احنا شايفين. طبعا المذر بورد بقى أول حاجة بفك المسامير اللي هي راكبة في الكيسة. بعد كده بعد ما أفكها زي ما احنا شايفين دلوقتي، ببدأ أركب المذر بورد في مكانها. بعد كده برجع أقفل المسامير تاني. بعد كده دلوقتي بيقول لي يعمل كونكتد للمذر بورد في ال24 بين ما بينها وما بين الباور سبلاي. بعد ما بعمل كونكتد للمذر بورد بيعمل كونكتد للمذر بورد وما بينها وما بين مكان الباور اللي انا بدوس عليه في الكيس. بعد كده بعمل كونكتد لمكان السي بي يو والباور سبلاي. بعد ما عملت كونكتد للسي بي يو والباور سبلاي ببدأ اخد دلوقتي السي بي يو نفسه. هنا بيقول لي مكان البروسيسور، وهنا الهيت بليد بتاعه، والبنز اللي موجودة ورا اللي هي بتركب على المذر بورد. ببدأ أفك الشيل نفسه وأرفعه. بعد ما بروح على الشيل بركب السي بي يو. بعد كده بنزل السي بي يو شيل تاني. المفروض لما انت بتنزل السي بي يو شيل في الحقيقة في جزء منه بيتشال بره. بعد كده بتركب السيرمال بيت اللي هو معجون حراري. بعد كده بركب الفان نفسه اللي هو موجود على الباور سبلاي. دلوقتي طبعا بقى في فان احترافي اكتر، وفي مبرد مائي، وفي مبرد هوائي عادي، وتختلف طبعا على حسب نوع البروسيسور بتاعك والحاجة اللي انت هتشتغل عليها على البي سي. فطبعا تختلف على حسب تجميعتك نفسك. بعد كده بركب الفان نفسها في المذر بورد. وهنا دلوقتي بنتكلم عن الجرافيك كارد اللي هو مسؤول بنسبة كبيرة جدا عن عملية المونتاج ومجال الألعاب والجزء ده كلها. يعني دلوقتي التكنولوجيا كلها محور حوالين الجرافيك كارد. أول حاجة بفك مكانها. وطبعا زي ما احنا عارفين دلوقتي كروت الجرافيك كارد طبعا كلها غليت بسبب التعدين والبيتكوين نفسه، فالموضوع بقى صعب ان الواحد يجمع بي سي. طبعا دلوقتي بنتكلم عن الرامات. هنا بفك السلوتس بتاعت الرامات نفسها وببدأ أركب الرامة فيها. وإن شاء الله هيبقى في موضوع عن الرامات، إزاي أخد أحسن كفاءة من الرامات. يعني لو أنا ركبتهم جنب بعض ولا بركب واحدة قدام واحدة تختلف طبعا من حيث التركيب. بعد كده هنا بركب الهارد نفسه، وبركب كابل الكونكتد بتاعه مع المذر بورد الساتا، وبركب الكابل بتاعه
مع الباور سبلاي باور. اوكي، بعد كده ببدأ اركب الفان اللي هي بتاعة السي بي يو. وبعد كده ببدأ اقفل اركب كونكت كيس فان مع المذر بورد، وبعد كده بقفل الكيس من ناحيتين زي ما احنا هنشوف دلوقتي. بعد كده ببدأ اعمل كونكتد ما بين الباور نفسه والباور سبلاي. انا دلوقتي هركب كارت الفيجا. بعد كده هركب الباور سبلاي واركب مكان الماوس ومكان الكيبورد. بعد كده بعمل كونكتد وبشغل السي بي يو. طبعا كده اللعبة فتحت معانا تاني من جديد. لو اللعبة عجبتكم ان شاء الله المرة الجاية هنتكلم عن الفري بيلدينج او اللعبة نفسها اللي هو ازاي ابدأ فيها وازاي اتعلم منها. ولو عجبك الفيديو متنساش تعمل لايك وسبسكرايب، ومتنساش تفعل زر الجرس الموجود تحت عشان يجيلك الفيديو الجاي ان شاء الله.